السلام عليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. معناها مباراة كانت بين الأولمبي الباجي من نادي الإفريقي، الأولمبي الباجي هز coupe، جمهور حاضر، normalement احتفالية، حجرة تكلفك 20 مليون، ثلاثة ماتشوات معناها في terrain محايد، وكيف كيف معناها تخسر المباراة هذه 2-0. بالنسبة لنا نحن كجمهور النادي الإفريقي الزحة تألمت برشا، ما تفرجتش على 90 دقيقة كاملة من إبداعات آدم الطاوسي. بالطبيعة راني فرحان، بالطبيعة قبل كل شيء معناها نتمناو الشفاء العاجل لسعيد السايبي. الضربة راهي على الراس، هو déjà واحد كان يتجرح معناها يدوخ، خلي معناها حجرة وإلا فيها طرف حديد معناها تنجم تعمل له ارتجاج، تنجم تعمل له برشا حاجات. شفنا معناها تضرب من بعد طاح، من بعد دخل، من بعد طيحوه، من بعد عدوه للسبيطار. تنجم تقول انت راهو زاد فيها ما زادش فيها، لكن كيما حكيت راهو جرح صغير ينجم يعمل لك برشا حاجات في راسك. خلي معناها نحكيو على 5 و6 غرز، donc راه ينجم يصير فيها حاجة اخرى. donc بالشفاء العاجل للمدرب سعيد السايبي. هذا اقوى تكتيك باش تربح باجة في باجة. غاديك 3 نقاط مهمة بالنسبة لنا، وصلنا للنقطة 18، 2-0. المباراة راهو اليوم كانت باش تكون صعيبة، نحبوا ولا نكرهوا، ضد الأولمبي الباجي هز ال coupe، جمهور كان حاضر، المعنويات نتاعهم كانت مرتفعة برشا. مع نحن معناها عندنا برشا غيابات، أهمهم نادر الغندري وحمدي العبيدي. هكا معناها انك تفوز على كل الواجهات، فوز من غير حتى مجهود. المباراة القادمة باش تلقى روحك معناها حمدي العبيدي يرجع لك من بعد معناها 3 انذارات والعقوبة تسلطت في المباراة نتاع اليوم. نادر الغندري ممكن فما إمكانية باش يرجع، آدم قرب باش يرجع لل groupe. donc معناها هذه من مصلحة النادي الإفريقي الفوز في المباراة هذه اللي جات كما حكيت من الحيط. بالنسبة للأولمبي الباجي، تو انت يا رسول الله لا اله محمد رسول الله، جمهور كان حاضر، normalement احتفالية، normalement معناها باش تساند الفريق نتاعك، محقق لك ال coupe باش يمشي الى اقصى حاجة في البطولة. يجي معناها وحيد صغير، savoir صغير ولا كبير، نحكي في مخه باز راهو باش يطلع صغير بحجره معناها يفسد على الناس الكل. فما ناس جات حتى تصور معناها ريناه في اول اللقاء مع اشرف كرير ومع ال coupe وتحب تعمل الاحتفالات، تلقى روحها معناها 19 دقيقة ولا 13 دقيقة معناها مروح، لا فما لا مباراة، لا فما لا تصاور، لا فما لا festival، لا محتفل مع جمعيته. الناس الكل معناها حالة فومة وخاسرة، 2-0، وثلاثة مباريات القادمة باش تلعبهم البرة من باجة في استاد محايد وما غير جمهور، وتلقى روحك خاسر المباراة ضد واحد من كبار الأندية في تونس. وماذا بيك بالطبيعة تربح النادي الإفريقي باش تواصل معناها السلسلة متاعك انك ربحت الترجي وربحت الإفريقي وكذا، تجي معناها بحجرة تافهة من إنسان بازرة وتافه تخليك معناها تخسر الحاجات هذه الكل. 20 مليون كيف كيف زاد حتى ال 20,000 دينار راهي مبلغ محترم بالنسبة للأولمبي الباجي. معناها الجماهير هذه وما تحكيليش كيما حكى معناها قائد الفريق تاع الاولمبي الباجي، الحجرة منين جات؟ الحجرة اللي جات من الجمهور، قبلها حتى الحجرة الاولانية جات من الجمهور، والجمهور déjà حتى ما نحكيش كان على الاولمبي الباجي، بلي فما فئة من الجماهير خاصة الجيل الصغير هذايا، خلينا نحلوه الموضوع هذايا نفرتكوه معناها une fois pour toutes. نحكي لهنا على الجمهور خاصة من ال catégorie الصغيرة هذه اللي ديما ما يلقى معناها ما يقول، يبدا الباقي ماكم تعرفوه، سواء على مدرب سواء على ملاعبي سواء على شنو. انت اصلا ما ترضاهاش لروحك انك امك تتسب، خلي معناها باش يسبك جمهور كامل. العقلية هذه لازمها تتبدل. كيف كيف خلينا نحكوا بالله، نحن حكينا على الحل نتاع معناها او فما حجر او فما دبابز، راهو في المباريات الكل وفي الستادات الكل. ممكن كان استاد رادس بحكم اللي هو واسع والجمهور ما يخلطش، لكن بقية معناها الستادات الكل راهو فيها اعمال الشغب هذه، حجر، فلوس، بريكيات، دبابز. donc راهو normalement المؤسسة الامنية، انا خلينا نحكيو فيه الموضوع معنا وين هاربين منه. نحن مشكلتنا شنية؟ مشكلتنا الامن. كان الجمهور عمل شوية فوضى، الامن باش يضرب وباش تصير برشا مشاكل بين الامن والجمهور. يا خويا الامن يقول لك انا من الصباح نتاع ربي على كسكروت ودبوزه ماء وبك ودخان ونرحي في السواقر باش نامن لك المباراة، ومن 8 نتاع الصباح والمباراة تبدا 5 و6 نتاع العشية، نكمل ل 11 ونص في الليل وما غير حتى prime وما غير حتى فلوس. هذه مشكلة الأمن. بالنسبة للجمهور يقول لك خويا أنا راهو فما شكون معناها يسب وفما شكون كذا، ما نجيش أنا دافع زاد فلوسي وإنسان نظيف وإنسان نحب الجمعية نتاعي وجاي نشجع ونعمل في ال courage للجمعية، نجي معناها نتضرب مع الجماعة اللي يعملوا في الشغب واللي يعملوا في حاجات ما تتعملش. donc لهنا normalement في الاستادات خاصة في البطولة المحترفة الأولى نحكي. يا خويا ما فيها حتى مشكله. راهو نحن نلعبوا ساعتين، الساعتين هذوكم عندك تحط 10، 12، 13، 20 كاميرا وراح حكاية فارغة وتوصلهم، فهمتني ولا؟ بشوية تلفزيات مصلحة غاديكا مع ثلاثة اربعة من الناس غاديكا مراقبين للكاميراوات هذوكم، بالطبيعة باش ما يسرقوهمش، باش ما يضربوهمش، باش كذا، باش وقت اللي تصير حاجة sur place يتم التبليغ غاديكا. هذه حاجة بسيطة على الاخر، باش وقت اللي خويا انسان طيش حجره ولا بريكيه ولا عمل شغب يتجبد يا خويا هو بتصاوره معطاها ربي هكاك كيما هو، باش يتمنع اصلا وباش تمشي له معناها قضية وباش الجمهور يبقى خويا يحضر. تو شنو الفاز اللي باش يعملوها؟ كان يكثروا، هذا يطيش وهذا يطيش، بالطبيعة باش يجي قرار ما عادش فما مباريات، كلها باش تولي huis clos. بالنسبة خويا للمؤسسه الامنيه، normalement بال logique يصير فما معناها groupe والا يصير فما نعرفش انا تتحل حاجة جديده، معناها رجال امن مختصين بالاستادات، خدمتهم كان استادات وكيفية المعاملة مع الجماهير، ويكون عنده badge مكتوب عليه اسمه، وكان لزم معناها يصير فما حتى كاميرا، والتعامل هكاك باش يكون اسهل وابسط ويكون سلس حتى مع الجماهير، وتتطور العقلية ويعطي معناها تعطي كل ذي حق حقه، كل واحد يا خويا وخدمته. الجماهير بالطبيعة تدخل وتلقى معناها الامن موجود، الامن لا يتقبح فيه لا هو يتقبح في الامن، يلقى البلاصة نتاعو بال numéro بال ticket موجود معناها في الكرسي، يمشي يركش. فما كاميراوات حتى كان باش تطلع له هكا معناها، ونعرف شنو يصير في ال gradins، باش تطلع له معناها بنت الكلب باش تيش حجره بريكيه، يعرف روحه اللي هو باش يبات في بيت خالته وغادي يا خويا راهو باش يسرح، donc هو باش يدخل محترم نفسه. كيف كيف الامني ماهيش معناها باش تكون الخدمة نتاعو المؤسسة الامنيه، ويجي معناها في نهار من الصباح لليل يرحي في سواقر على كسكروت ودبوزه ماء والكلام الزايد، تولي هذيك خدمته. هذيك خدمتك الامن نتاع الستادات، يجي خويا يخدم الخدمة نتاعو، بالطبيعة باش يكون اقل stress، اقل ضغط. هذيك خدمته، يخدم في خدمته، ياخذ فيها وياخذ منها في شهريه. donc راهو نجموا نتطوروا، نجموا نلقاو الحلول. بالطبيعة انتم كان عندك شكون معناها حل تنجم تكتب لنا حتى في التعليقات. فما راهي حلول، غير الناس ما تحبش تخدم، والا الناس عجبها الحال، والا ما فهمتش الناس بخليه للدرجة هذه. donc اليوم رينا اصابه نتاع سعيد السايبي مدرب النادي الافريقي، البارح رينا كيف كيف معناها صارت الفازة هذه كيما في الملعب التونسي والنجم الرياضي الساحلي، كيف كيف صارت الداوود نتاع الترجي التونسي يظهر لي ضد النادي البنزرتي. donc اليوم صارت مع سعيد السايبي. عندك مشاكل كما حكاو، يمكن وقتها سعيد السايبي كان مدرب للاولمبي الباجي، عمل مشاكل مع بعض الجماهير، مش تو باش تجيك تخلصها. معناها انت هاز coupe تونس، هاز معناها كأس تونس، فاز على الترجي، تعمل في مباريات كبيرة، وليت نادي ضمن الكبار في البطولة التونسية. يجي معناها وحيد ما عندوش حتى شيء في مخه يضرب حجر يفسد عليك كل شيء، الجوارات نتاعك déçus، الناس كلها déçus، الجمهور معناها الباقي جاي يحتفل وجاي باش يعمل كيف، يروح معناها كيكا تخسر 2-0، ثلاثة مباريات من غير حضور جماهير في استاد اخر محايد تحددوا الرابطة والا الجامعه، 20,000 دينار. يعني هذه normalement لازمها حل une fois pour toutes. الحل هذا لازم يكون من الجامعه، من الرابطه، من وزارة الشباب، من وزارة الداخليه، من وزارة ما نفهمش. المفيد راهو فما حلول وتنجم تلقى الحلول وقت اللي باش تعصر المادة الشخمه هذه، باش الناس كلها تخاف. راهو ما فماش كلغة الاحترام، ماناش في نهار وليلة نحن باش نولوا نحترموا A و B و C. راهو باش يجي واحد D ما يعرف حتى شيء وما يحترم حتى انسان. donc لو لازم تكون فما قوانين صارمة، ما تكون فما des caméras، يكون فما معناها امن لاهي كان بالستادات باش يخدم الخدمة نتاعو، حتى باش اللسان نتاعو يكون لسان مريقل. يعني normalement راه فما تصليحات، وانتم اصلا معناها باز اي واحد يتفرج فيها راهو عنده برشا حلول معناها من الحلول اللي موجودة تويكا. مش انك تحط جمهور guichet معناها تيكيات تدخل بدبابزها، ببريكياتها، بفلوسها، بحجرها، حتى كان فماش حجر نجم يكسر من ال gradins عادي ويضرب الحجر والريبولوت. معناها كل مرة قاعدة تتعاود الحكاية ذي. جمعية كيما الاولمبي الباجي ثلاث مباريات قادمة تنجم تكون هي بطبيعة ضمنت كاس الكاف، لكن معناها الجوارات نتاعها معناها توا وين باش يبان المادة بالرسمي اللي عنده في ساقيه، باش يبان توا اكثر، باش يتطور اكثر، خاطر باش يلعب من غير stress، من غير pression. حاجة معناها تفسد كل شيء على الاولمبي الباجي. كما حكيت بالنسبة للنادي الافريقي، الفوز هذايا 2-0 تخليه يمشي للنقطة 18، لشدد الحصار على النجم الرياضي الساحلي، بالطبيعة باقل الاضرار بالنسبة للنادي الافريقي. يمكن يرجع له بالطبيعة نادر الغندري، حمدي العبيدي، كيف كيف باش يرجع له ادم قرب، يوسف سنانه. بالطبيعة اليوم المنتخب الوطني التونسي ضد المنتخب البرازيلي. الدنيا اليوم كلها مقلوبه، اليوم الناس الكل يضري باش نشجعوا المنتخب البرازيلي. ضد المنتخب التونسي، باش بالطبيعة ما نترشحوش ونلعبوا ضد المنتخب الا شيء. donc هكا وصلنا للنهايه خويا، ربي يهدي الجميع. هكا ما بقى لي كان نقول لكم نترككم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.